بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، مرحبا بكم في خمسة موتورز ل BMWR 1200RT. ركبنا ليها جمع ديال الكرطة. دابا غادي نكمل هاد المونتاج ديالها. ضروري ندير واحد الشيفون في الشرمه باش ميطيحلناش شي حاجه باش نيفيتيو كاع شي حاجه اللي غادي تدير شي مشكل في الخرط. راه كاين في الفيديو الاخر كيفاش تبدل لا
وين ومتكسرش الزيت. دابا هاد المرة كاين واحد الفيديو فاش ركب راين عالمي. دابا غادي نركبو الديفيرونسيال بلاصتو، غادي نعطيو لاكريس ديالو ونركبوه. دابا غادي نمونطيو السيبورا كتشد من هنايا غير داخل.